عدولة. عيونه لعدولة، قلبه. قد ايه بتحبها لفوفا؟ قد ايه بحبها لفوفا؟ بموت فيها لفوفا انا. برني فوفا انا. انت شو قولي لي؟ شو؟ انه بدي منك شيء. اطلبي قلبي يا حياتي، انت بس، انت اطلبي. انت بتأمري يا حشيشة قلبي. عن جد؟ ايه؟ طيب شو عامل بكره عشية؟ ايه؟ بكره عشية والله ظاهرين، كنت انا وشادي ظاهرين ناخذ drink. لا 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 ما عندي شيء، ما عندي شيء، انسى. يعني ما عندك شيء؟ انا كان بدي منك شغله بس بخاف شادي يزعل او شيء. مين بده يزعل؟ مين شادي؟ مين شادي؟ ما في، انا ما بعرف حدا اسمه شادي، حدا اسمه شادي يا شباب؟ اوعى عدولة. حدا اسمه ايه؟ شو بك؟ بعتني اول مفرق دغري. انت بلا ما فارقك على القلب، انت عم بحكي ليك اذا مش عاجبك ضب اغراضك وفل. هايفة. ايه ايه شو؟ قولي قلبي، قولي عيونه لعدولة. بكره الساعة 7 عشية عايزتك عندي بالبيت. طيب يلا خلصنا تصوير. مشاهدينا بنشوفكم الاسبوع الجاي. هيدي ضيفة وهيدا حكي. لا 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 مش لهالدرجة. شو بك عاد؟ شو بك عم تنهي الحلقة؟ مش هلا، لحظة. شو في؟ عايزتك بكره بالبيت بشي ضروري كثير. قولي يا شو؟ كثير ضروري. بكره سنجة محسوبك واقف عندك بالبيت. وين رايحين نسهر؟ لا لا ما في سهرة، تات أتات أنا وياك بالبيت لحالنا. لحظة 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 لحظة، ليك يا بنت الحلال، أنا قلبي ضعيف وما كثير بتحمل مزح. عم تمزحي معي هلا؟ لا شيلي شيلي، عم تمزحي؟ أبدا عم بحكي جد. ايه عم تحكي جد؟ يعني بكره بالبيت كثير ضروري. الساعة 7. الساعة 7. تات أتات. وقفوا لنا الحلقة يا خيي يا فقيه، وقف لي تصوير شباب، يلا جلوب كل واحد، ما بدي اشوف حدا هون على البيت، يلا. بس شو يلا روق، ما بدك تعرف شو بدي منك؟ قولي انت شو بدك مني؟ عزمتيني على البيت وراس براس تات اتات، شو بدك تكون يعني؟ شو بدك؟ شو بدك؟ زبالة حياتي. عفوا؟ Sorry؟ انه تيجي معي على البيت بكره؟ ايه. انت نفرز الزبالة. شو؟ شو خصنا بالزبالة يعني؟ كيف شو خصنا عادل؟ كلنا خصنا بهالموضوع، كلنا بدنا نحط ايدنا مع بعض لنساعد البلديات بموضوع فرز النفايات، لانه اذا كل مواطن ببيته فرز نفاياته بنكون عم نساعد بحل المشكلة ونحافظ على بيئتنا.